ألو؟ وين راحت هالبنت؟ هذا موبايلها. ألو؟ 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 أستاذ رازور خير؟ شوفي شوفي. وين أنو؟ أنو كانت هون، ما بعرف لوين راحت. أنو؟ وينها؟ أنو؟ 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 هذا الصندل لأنو. اسمعني، أنا ما عم بفهم عليك الشيء اللي عم تحكيه أبداً. أنت ليش ما عم بتصدقني؟ أنا عن جد ما عم بفهم شيء. ليك أنا ما خدعتك أبداً، الحقيقة أنا بعمري ما خدعت حدا. ليك أنا اسمي الحقيقي هو آنو، مو صيبة. آنو، آنو، بترجاك تتركني، بترجاك. خلص خليكي ساكتة صيبة. عم قلك أنا اسمي آنو مو صيبة.